الخيانة ينفع نسامح فيها؟ عمرك سألت نفسك انت ليه مش قادر تسامح الشخص اللي خانك؟ وليه حتى بعد ما عدى فترة كبيرة لسه الفكرة بتوجعك؟ مش بس كده، ده انت كل ما بتفتكر الموقف بتحس بنفس القهرة ونفس الزعل. الموضوع مش بس عن الخيانة، دي مش مجرد غلطة، دي حاجة بتكسرك من جواك وبتخليك تشك في كل حاجة حواليك، حتى في نفسك، حتى في اختياراتك، وفي اي شخص ممكن يبقى قريب منك قدام. والاهانة اللي حسيت بيها لما حد بيخونك هو مش بس بيكذب عليك، هو كمان بيقولك انك ما كنتش كفاية. وحتى لو ده مش حقيقي، الاحساس بيفضل ملازمك وبيفضل جواك، وده اللي بيخليك مش قادر تسامح الشخص ده. الخيانه مش بس كسره قلب، دي كسره ثقه، والثقه لما بتتكسر بتفضل تبني في دماغك مليون سيناريو، وبتبدا تسال نفسك هو كان بيكذب عليا امتى كان بيضحك عليا، امتى بدا الخيانه. وكل الاسئله دي بتخليك مستحيل تسامح بسهوله. لما بتحس ان اللي خانك خرج من خيانته دي زي الشعره من العجين، وان انت اللي قاعد تعاني، ده بيزود احساس القهر جواك، وبتفضل من جواك مستني ان الزمن ياخد حقك، وان الشخص ده يحس بنفس الوجع اللي انت حسيت بيه. طب هل الحل انك تفضل حابس نفسك في الدوامه دي؟ وهل معنى انك ما تسامحش انك تفضل موجوع طول عمرك؟ انت مش محتاج تسامح عشان تريح حد تاني، انت محتاج تسامح عشان نفسك. والتسامح هنا مش معناه انك تدي فرصة تانية، التسامح هنا هو انك تطلع الشخص ده بره دماغك وتبطل تديله اكبر من حجمه. المشاعر السلبية هتأثر عليك انت، فما تبقاش اتخنت وكمان جواك مشاعر سلبية. ما تخليش الخيانة تسيطر على حياتك، لان اللي خانك مش مستنيك تسامح، لكن انت محتاج ترتاح. في النهاية مش كل حاجة ينفع تتصلح، بس كل حاجة نقدر نتخطاها، وخصوصا الخيانة. خليك اقوى من الخيانة اللي تعرضت لها، وابدأ صفحة جديدة في حياتك. ما تخليش مشاعرك السلبية تبوظ اللي جاي من حياتك. حد منكم شايف ان الخيانة نقدر نسامح فيها ونقدر نتخطاها؟ حد منكم يقدر يتخان ويكمل مع اللي خانه؟